السلام عليكم الاخوان، بونسوار اتوس. مرحبا بكم كاملين توجور مع جروب اونلي كينتي. جينا باش تشوفوا الكينتي تاع غدا ماردي لو 23 مارس 2021. غيكون فرينيون ان كورس 1 2100 متر بيست صابل فيبري 4 اي بليس كلاس 2 في شونتي. دونك قبل ما نبداو الكينتي ديالنا، ما تنساوش لي لايك الفيديو تاعنا والاعجاب به وتفعيل الجرس والكليك على لا توش ابوني باش توصلوا بجميع الجديد ديالنا. قبل ما نبداو الكينتي ديالنا، شوفوا الكينتي تاع البارح شنو عطيناكم فيه. عطيناكم 7 نوامر. فهادوك 7 ديال النوامر كان سات، هادوك 8 د نوامر عفوا كان سات نو باردون او 7. هادوك 7 فيهم بونيس طروق. حنا بالنسبه جروب اونلي فيب 7 نومرات اللي كانوا عندنا اللي لعبناهم هادو فيهم بونيس كات و فيهم الكوارتي. الاس زدناه الصباح ملي لقينا السات نو باردون، و زدناه دوماج دار سيزيام اما كنا غنشدو الكينتي ديالنا 13 15 5 اس. بونيس كات لي هو فافوري شويه، يعني يلا ردات ديالها و شي حاجه قليله اللي ربح. هاد الكينتي هذا كيبقى مشى. نشوفو اللي عندنا به الغرض ديال غدا ان شاء الله. اون كومونس نوتر كينتي دو دومان افيك لو نيميرو 1 سي جولدن ج سا. لونترينور ميناج مين جي ميم غيمشي في لاكور 12 في ميلا دو سيتون غيديها كريستوف سوميو. عندها كاتريام سانكيام سيزيام اي نافيام في لاميزيك نتاعها. هنا كتبقى ما خاسرة مع حتى شي واحد في هاد الكينتي وما رابحة حتى شي واحد. زادو عليها 2 كيلوغرام اونص على لا كورس الاخرى غدا، راه غادا ب62 كيلوغرام اونص. واش تجي مع هاد الكاتيجوري واش ما تجيش؟ مي راه ما يمكنش نقتلوها في هاد الكينتي، وغادي ناخدها لكم كبروميير اوتسايدر هنا. Et on continue avec le numéro 2, c'est Sia Watch. Sia Watch غتمشي في لاكورد 6 كتبقى في ميلا دو 4 لونترينور غرافار لو درايفر بيسي بودو. عندها 5 دوزيام كاتريام في لا ميزيك نتاعها. هنا كتبقى خاسرة مع 13 و 9. من غير هادشي غدا راه غادي دير دخلة راها رونطري. كتبقى مجارياش من 17 في شهر 11 كما كتشوفوا. مي مالغري ما جارياش وخاسره مع 13 والناس ما يمكنش ليا نقتلها على حساب لونطرينور ديالها اللي غادي نحطها لكم هنا في اتونسيون. لو نيميرو 2 كيبقى في اتونسيون. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 3 سي انوبار. لونترينور بوتي لو درايفر دي ميرو كتبقى في ميلا دو 4 غتمشي في لاكورد 7 5 كيلوغرام دوزيام تروازيام دوزيام ديزيام. ما كتخسرش. هنا عندها برومي اونديكاب غيكون غدا. مالغري هاد البرومي اونديكاب كتبقى رابحة 11 اللي هو ديجا داير الكينتيات. بالنسبة ليا التروا هذا كدوزيام اوتسايدر هنا. Et on continue avec le numéro 4, c'est Makra. L'entraîneur Barry شحال هادي ما شفتش باري غيدي بيسلي يمشي في لاكورد 14. في ميلا دو 4 تروازيام برومي دوزيام اي كاتريام. غدا غدير لا رونطري كتبقى ما جارياش من 24 في كما قلت لكم كتبقى ما جارياش من 24 في شهر 10. مي على حساب لونطرينور ديالها اللي هو باري ما يمكنش ليا نقتلها وغادي ناخدها لكم كطوكار هنا. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 5. غدا راه لا كورس شويه قاصحه واعره، يعني تري اوفيرت ليامات واخا البلا راه ولاو كيلقطوا شي عودان اللي في شكل، يعني ديال الغازون كيجيبوهم الرمله، ديال الرمله كيديوهم الغازون مرونين كيجيبوا عودان ديال برومي اونديكاب باش يصعبوا علينا. ما احنا كنحاولوا نعطيكم احسن ما عندنا. اون كونتيني افيك لو نيميرو 5 سي بابوا. يمشي في لاكورد 5 في ميلا دو 4
l'entraîneur Jean-Pierre Gauvin, le driver Hardwin, troisième, septième, cinquième, premier, troisième et deuxième في لا ميزيك نتاعو. دونك غدا كيبقى خاسر مع العشرة و غدا عندو بروميي اونديكاب. انا بالنسبه ليا نقصو عليه premier handicap غدا عندو دونك نقصناه. Et on continue avec le numéro 6, c'est Bal Rel. Donc l'entraîneur Siemno, le driver grade 6 غيمشي في لاكورد 3 فيميلا دو 7 ans عندها ديزيام كاتريام سانكيام في لا ميزيك نتاعها. دونك بالنسبه ليا هاد 6 كيبقى خاسر مع ال 14 اوتوماتيكمون غادي نقصو عليا وندوز لرقم 7. On continue avec le numéro 7, c'est Bleuski. Donc l'entraîneur Jean-Pierre Gauvin, le même entraîneur de 5. Femelle de 4 ans, l'accord d'heure d'Alera Chifera. Donc Aida Grégory Benoît, premier, deuxième, quatrième et deuxième flamisique نتاعو. رابح مجموعة الخيول منهم 8 14 15 و 16 وغدا اوتوماتيكمون غادي ناخدو لكم كبريمي فافوري بالنسبة ليا وغنعطيه لكم كعود ديال لاباس هاد le numéro 7. Et on continue avec le numéro 8, c'est Infinite Patient. Donc la corde 16, femelle de 5 ans, l'entraîneur coloré, le driver le maître, 3e, 7e, 4e, 5e, 2e في لا ميزيك نتاعو. دونك هاد الويت خاسر من السات كيبقى من لا لين ديالو ضارب ال 14 وضارب ال 15. دونك اتونسيون تما اتونسيون منو راه غير لاكورد لي مانكشاه شويه مي غادي مالغري داك لاكورد ليكستيريور غنديرو لكم هنا كا اوتسايدر. دونك بعد ما خدينا الويت كا اوتسايدر on continue avec le numéro 9, c'est Gladys Seniora. Donc l'entraîneur Barbero, le driver Caber, femelle de 4 ans, la corde 1, premier, deuxième, deuxième et 5e في لا ميزيك نتاعو. غدا غيدير لا رونطري ديالو الدخله نفس الشيء ديال الجوج هو راه كيبقى غالب الجوج مي طريز هو سيدهم. دونك بالنسبه لي هاد النفذ حتى هو في اتونسيون 11 جوج. Et on continue avec le numéro 10, c'est Fac. Donc l'entraîneur dépend Mel غيمشي في لاكورد 8 فيميلا دو 4 ans 55 كيلوغرام ونص 4ème 5ème 3ème 5ème 2ème في لا ميزيك نتاعو. دونك بالنسبه ليا هاد 10 كيبقى خاسر مع 13 ورابح 5 و 15. دونك بالنسبه ليا غدا غناخدو لكم هنا كطوكال. Et on continue avec le numéro 11, c'est Angelissima. Donc l'entraîneur Fossière, le driver Pasky, la corde 10 غدا. Donc femelle de 4 ans, 3ème 5ème premier في لا ميزيك نتاعها. دونك بالنسبه لي هاد ال11 كيبقى خاسر غير مع 3 اللي خديناه كا اوتسايدر وهو رابح 13 اللي هو عود مليح. دونك بالنسبه لي غدا هاد ال11 غادي ناخدو لكم هنا كفافوري. Et on continue avec le numéro 12, c'est Kala Konta. Donc Kala Konta, l'entraîneur des le chiffre la corde 11 femelle de 6 ans كبيرة. دونك عندها 13ème 11ème 7ème 11ème et 13ème في لا ميزيك نتاعها كتبقى في لا لين ديال 14. دونك هي رابحه 14 و 14 رابحه. غدا هاد لا لين بالنسبه ليا انا ميته. et on continue avec عاد نوصلو علاش ميته. on continue avec le numéro 13 اللي غيمشي في لاكورد 13 54 كيلوغرام ونص. لونترينور ماتيو بوتان, لو درايفر فالس كارميل. دونك 4ème 9ème 4ème اي بروميي في لا ميزيك نتاعها. هاد 13 هنا كيبقى ما خاسر مع حتى شي واحد ضارب 9 2 10 اي 15. دونك اوتوماتيكمون بالنسبه ليا 13 كفافوري. بعد ما خدينا 13 كفافوري on continue avec le numéro 14, c'est روس. دونك غدا راه كورسه واعره كنحاول نخلي جميع الخيول لي مزيانين. لونترينور لوكا, لو درايفر فيون ميل,
فيميلا دو 6 ans. دونك لاكورد كاهز 54 كيلوغرام، ديزيام ساتيام نافيام اي 14. بالنسبة لي هاد الكاطورز كيبقى خاسر مع الدوز والسات والويت، دونك كيبقاو حسن منهم. هو رابح الدوز والسيس والسانك اللي حنا قاتلينهم والكامس عفوا. دونك بالنسبة لي هاد الكاطورز غنضيفو على صحاب. Et on continue avec le numéro 15, c'est Perret Stera. Donc la corde 9 femelle de 4 ans 53 kg عندها deuxième troisième neuvième quatrième premier et septième. Donc بالنسبة لي هاد الكانس كيبقى خاسر مع 13 7 10 8 et 14. اوتوماتيكمون انا غادي نصيفطو من لهنا و نكونتيني افيك لو نيميرو 16 ونتيرمينيو هاد الكينتي ديالنا اللي كيبقى اخر عود غدا. دونك بالنسبه لي هاد 16 سي كاي لين، لونترينور كريبس، لو درايفر بوشان، كاتريام ديزيام نافيام دوزيام اي ديزيام في لاميزيك نتاعو. كيبقى خاسر مع 7 وفي لالين ديالو غدا ناقصين 3 كيلو ونص على هذيك اخر خساره اللي خسر. دونك بالنسبه ليا كيبقى كطوكار هنا لو نيميرو 16. يعني خدينا هنا مجموعه ديال الخيول، ما بغيناش نقتلو شي ونخليو شي، مي بالتدريج راه غنمشيو من لهنا حتى لهنا. نقدروا نديروا لا باز ديالنا مع داك العود اللي عطيتكم. بنادم يحل دماغو في الكورسه باش يقدر يجبد لاباس ويسمع الفيديو كله، يتبع هذاك العود اللي عطيتكم في لاباس ولا لين ديالو باش نسهل عليكم. يعني من لا لين ديالو يجبد لاباس ديالو اكس ويدخل هاد النويمرات كاملين، حيت هاد النويمرات راه كلهم غدا يتلعبوا. دونك خدينا كفافوري 7 11 13، كاوتسايدر 1 3 8، كاتوكار 4 10 16. خدينا في اتونسيون 2 9 pour les étrangers. à la côté favori 7 11 10 7 11 13 عفوا. à la côté outsider 1 3 8. à la côté tokar 4 10 16 et attention 2 9. donc bonne chance à tous et merci. كنتمناو اعجاب الفيديو ديالنا ولا لايك، ما تبخلوش علينا بهم، بارطاجيو مع صحابكم. اللي باقي ما تابونا يتابونا باش ما يبقى يزقل حتى شي كينتي ديالو. كيكونوا بونيسات كيكون الكينتي كما بنادم اللي كيحل دماغه ويتفرج في الفيديو، خصوصا اللي كيتفرج راه كيسهل عليه اللعب وكيقدر باش يتخلص معانا واخا يديها شي بونيس 3 ولا بونيس 4 ديالو وما يشركش الوريقات ديالو. دونك الله يعاونكم الاخوان اي بون شونس مره واحده اخرى. كنتمناو كلشي يقدر يتخلص معنا غدا.